شاهدوا معايا هنا متابعي الاعزاء هذه الكارثه العظمى ديال بعض الفئات وبعض الناس اللي ما كيخافوش الله. فكيف ما كتشوفوا معايا هذا مستودع غير قانوني اللي تم الضبط ديالو من طرف اصحابه بانهم كيقوموا بجمع بعض المواد الاستهلاكيه من مواد غذائيه وغيرها اللي منتهيه الصلاحيه والتواريخ ديالها وافيه، فاذا بهم كيعاودوا لهم تواريخ جديده. فهنا متتبعي الاوفياء غادي نوريكم على المباشر كيفاش كيتم تغيير التواريخ منتهيه الصلاحيه. فكيف ما كتشوفوا معايا هذا هو البرودوي كيخووه على التواريخ، وكيف ما كتشوفوا بان التاريخ راه تمسح، وكيجيبوا واحد الاله ويطبعوا على المواد الاستهلاكيه واحد التاريخ جديد على اساس انها راها مواد قابله للاستهلاك، وكيتم التوزيع ديالها من جديد على المحلات التجاريه. وهنايا كيف ما كتلاحظوا بان هذه المواد جميعها اللي تم الضبط ديالها في هذا المستودع فكلها مواد اللي عندها تواريخ منتهيه الصلاحيه، وتم اعاده هيكله التواريخ بتواريخ جديده باش كتوزع على المحلات التجاريه من جديد وكتباع كانها راها مواد صالحه للاستهلاك، بينما هي مواد غير قانونيه. وفي نهاية هذا الفيديو فنسأل الله تعالى الهداية للجميع والله يهدي هاد الناس، وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.